السلام عليكم ورجعنا لكم بفيديو جديد. متابعينا الأكارم أسعد الله أوقاتكم. سنتحدث في هذا الفيديو عن ملخص مباريات الدوري الأسباني موسم 2025-2026. تحدث عن نتائج مباريات الجولة العشرين وأيضا مواعيد ومواجهات الجولة 21، ترتيب الدوري بالإضافة إلى هدافي الدوري بعد انتهاء الجولة العشرين. بالنسبة لنتائج مباريات الجولة العشرين من الليجا الأسبانية موسم 2025-2026، طبعا أقيمت 10 مباريات بالنسبة لهذا الدوري. تحدث عن مباراة نادي ريال مدريد الأسباني ونادي ليفانتي، حقق انتصار بهدفين مقابل لا شيء، وريال مايوركا يحقق انتصار على اتلتيك بيلباو ب3 أهداف مقابل هدفين، وأوساسونا يحقق انتصار على ريال أوفيدو ب3 أهداف مقابل هدفين، وريال بيتيس يحقق انتصار على فيريال بهدفين مقابل لا شيء، بينما ختافي يخسر أمام فالنسيا بهدف مقابل لا شيء، وأتلتيكو مدريد يحقق انتصار على ألافيز بهدف مقابل لا شيء، وسيلتا فيغو يحقق انتصار على رايو فايكانو ب3 أهداف مقابل لا شيء، وريال سوسيداد أمس يحقق انتصار ومفاجأة كبيرة على برشلونة بهدفين مقابل هدف. بينما ستقام مباراة إلتشي وإشبيليا اليوم في تمام الساعة 11 مساء. وبالنسبة لجدول ترتيب الدوري الأسباني بعد انتهاء الجولة 20، برشلونة في الصدارة برصيد 49 نقطة، سجل 54 هدف واستقبل 22 هدف، بينما ريال مدريد في المركز الثاني برصيد 48 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 43 هدف واستقبل 17 هدف. اتلتيكو مدريد في المركز الثالث برصيد 41 نقطة، سجل 35 هدف واستقبل 17 هدف، بينما في ريال في المركز الرابع برصيد 41 نقطة، لعب 19 مباراة، سجل 37 هدف واستقبل 19 هدف، بينما إسبانيول في المركز الخامس برصيد 34 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 23 هدف واستقبل 22 هدف. ريال بيتيس في المركز السادس برصيد 32 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 33 هدف واستقبل 25 هدف. أما بالنسبة لنادي سيلتا فيغو في المركز السابع برصيد 32 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 28 هدف واستقبل 20 هدف. جيرونا في المركز الثامن برصيد 24 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 20 هدف واستقبل 34، بينما ريال سوسيداد في المركز التاسع برصيد 24 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 26 هدف واستقبل 28 هدف. واتلتيك بيلباو في المركز العاشر برصيد 24 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 19 هدف واستقبل 28 هدف، بينما نادي إلتشي في المركز ال11 برصيد 23 نقطة، لعب 19 مباراة، سجل 25 هدف واستقبل 24، ونادي أوساسونا في المركز 12 برصيد 22 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 21 هدف واستقبل 24، ونادي رايو فايكانو في المركز 13 برصيد 22 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 16 هدف واستقبل 25، وريال مايوركا في المركز الرابع عشر برصيد 21 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 24 هدف واستقبل 30، بينما ختافي في المركز الخامس عشر برصيد 21 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 15 هدف واستقبل 26، وإشبيليا في المركز السادس عشر برصيد 20 نقطة، لعب 19 مباراة، سجل 24 واستقبل 30، وفالنسيا في المركز السابع عشر برصيد 20 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 19 هدف واستقبل 31، بينما ألافيز في المركز الثامن عشر برصيد 19 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 16 هدف واستقبل 25، وليفانتي في المركز التاسع عشر برصيد 14 نقطة، لعب 19 مباراة، سجل 21 هدف واستقبل 32، بينما ريال أوفيدو في المركز الأخير برصيد 13 نقطة، لعب 20 مباراة، سجل 11 هدف واستقبل 31 هدف. وبالنسبة لمباريات الجولة 21 من الليجا الأسبانية، ستنطلق في يوم الجمعة القادمة في مباراة واحدة موافق 23 من شهر يناير الجاري. نادي ليفانتي سيواجه إلتشي في تمام الساعة 11 مساء، بينما في يوم السبت ستقام 4 مباريات
في تاريخ 24 من شهر يناير الجاري. رايو فايكانو سيواجه أوساسونا في تمام الساعة 4 عصرا، وفالنسيا سيواجه إسبانيول في تمام الساعة 6:15 مساء، بينما إشبيليا سيواجه أتلتيك بيلباو في تمام الساعة 8:30 مساء، وفيريال سيواجه ريال مدريد في تمام الساعة 11 مساء. بينما في يوم الأحد القادم الموافق 25 من شهر يناير الجاري ستقام أيضا 4 مباريات. أتلتيكو مدريد سيواجه ريال مايوركا في تمام الساعة 4 عصرا، وبرشلونة سيواجه ريال أوفيديو في تمام الساعة 6:15 مساء. ريال سوسيداد سيواجه سيلتا فيغو في تمام الساعة 8:30 مساء، والافيز سيواجه ريال بيتيز في تمام الساعة 11 مساء. طبعا وصلنا إلى ختام هذا الفيديو. اكتبوا توقعاتكم حول نتائج مباريات الجولة 21 من الليجا الأسبانية في التعليقات. السلام عليكم ورحمة من الله تعالى.